السلام عليكم متتبعي قناة فضاء نجاة الفاتحي، كي دايرين؟ بخير، كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم بواحد الطويجين ديال بوزروق او بلح البحر. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم شدينا بوزروق بعد ما نقيناه مزيان وغسلناه مزيان من الرملة وصفيناه. المهم انا غنوريكم المقادير. كاين الفلفله، كاين سكينجبير، الربيع مقطع، الكمون، الفلفل الاحمر، جوج مطيشات متوسطين قطعناهم، جوج بصلات متوسطات شلضناهم، وشويه ديال الزيتون. ايوا الزيتون. المهم الكمون، كيبغي الكمون الطويجين غنشدو داك الطويجين ديالنا بصله بعد ما شلضناها مزيان درنا عليها واحد شويه ديال الزيت البلديه. ايوا غنشدو الطويجين ديالنا غنديرو فوق العافيه يتشحر. نسيت ما قلتش لكم بان ضيفوا لي الملح، نسيتها. كتبقاي تحركي في البصيله ديالها، تشحري في البصيله مزيان. ملي صافي كتوضعي ديك التوابل ديال الكركم او الخرقوم، الفلفل الاسود، الكمون، الثومه، الربيع مقطع، سميتو الفلفل الاحمر. صافي وكتشحري هاد المكونات كامله، كتبقاي تحركي فيها بحال هكا. هي صدقوني الطويجين تيجي غزال وكيجي زوين. ايوا المهم خوتي كتبقاو كتحركوا فيها الطويجين مزيان على نار مهيله. المهم كتبقاو تحركوا. صافي شويه تضيفوا عليه دوك الجوج مطيشات اللي سبق لينا قطعناهم، ما حيتش ليه مزرعه، خليتهم مزرعته باش شويه يطلق لينا لاصوص. ثاني كتبقى كتحركي تتندمج هاد العناصر. من بعد كنضيفوا داك بوزروق او بلح البحر، كنضيفوا على هاد المريقه ديالنا. شوفوا كتبان تتشهي. وما قلت لكم واحد القضيه، بوزروق غسلوه مزيان، راه كيكون فيه الرمله، حيت هو عايش وسط البحر كتكون فيه الرمله. المهم تنبقاو كنحركو في الطويجين، كنبقاو نحكرو في الطويجين ديالنا صافي حتى نحركو مزيان حتى المهم داك العطريه وداك الشيء يدخلوا في ينسجموا مع البوزروق. صافي كيبقى اخر المطاف كتضيفي دوك الزويتينات مع الحامض، واللي كيبغي الحاره كيدير شي حاره. ايوا كتبقى تحركي مزيان صافي وكتسدي. ايوا وتخليه حتى يطيب. ايوا كنضيفو الحويمضات، قطعوهم نضيفوهم لهاد الطبق ديالنا. كنضيفو تاني واحد فلفله حاره. صدقوني الطويجين كيجي رائع، بالاخص الجو سخون كيبغي بحال هاد الاكلات. كيكون بوزروك سخون مزيان، واحد ينوع مره. والمهم الطويجين ديالنا وجد او باقي سخون.
جا زوين، جا غزال. جربوه اخوتي اخواتاتي، جربوه وردوا عليا في التعاليق اللي دائما كتكون محفزه وكتجعلني ديما ندير الجديد. ايوا عندي واحد البنيه ما كتبغيش بوزروك، درت لها قليت لها واحد شويه حوت ديال السردين. ايوا هذه هي الغديوه ديالنا. كنتمنى تنال اعجابكم المتتبعين الاوفياء. ما تنسونيش مره اخرى من شي لي لايك وتعاليق واشتراكات. وهنا نكون على نهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى فيديو جديد إن شاء الله.